السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عندي لكم اليوم فيديو جديد في القناه إذاعة امين. الفيديو هو الراندا 3 الغرزات بالعقيق من الوسط، عقيق زمرد نمرة 4. هو هذا كما كتشوفوا في الصوره، هذا نمرة 4 في العقيق. باش نخدم هاد الخديمه بسم الله على بركه الله. نبداو في البدايه كيف ما كنبداها في جميع الفيديوهات اللي وريتكم قبل، بدايه عاديه. بسم الله. نركبوا الخيط عادي، انا خدمت منها باش تجيكم باينه. نديرو الغرزه الاولى وحده، طلعت من ركبت العقيقه مشيت ورجعت معاها. دابا غندير عقيقه، كنخلي عوينه وحده ها هي راس العقيقه، يعني غرزه نضرب هنا، ندير البرا هنا. دابا ندير البرا في الثوب. الخدمه كتجي زوينه خفيفه، متجيش مشارجيه بزاف، كتجي هابطه بحال العقادي. كنضربو في جنب العقيقه من هنا. الغرزه الثانيه، عندي الثالثه، ندير البرا في الثوب. دائما كيف ما كنوريكم في جميع الفيديوهات، الخيط يكون عباره عن دائره، نديرو البرا وسط منه. هاهي وحده. دابا نمشي مع البرا، هاهي وحده. هيا ناخد الغرزه الثانيه فوق من العقيق تكون جوج، 3. دابا نجي هابطه، ملي كنكون جايه هابطه في الخيط كيكون عندي من الفوق. دائما نكون جايه هابطه، الخيط كيكون من الفوق. هاهي وحده، جوج، 3. كنخدمو ب3 الغرز كما كنحسب معاكم. دابا هاهي وحده، الثانيه هاهي هنا الغرزه الثانيه، ولكن انا غندير فيها عقيقه. الثالث. دابا ندير الثوب تمشي هابطه، هاهي وحده. فهي عاديه كنبداو ب3 الغرز صافي. كنبداو نديرو في عقيقه. دابا كنخليو غرزه من هاد الجنب وغرزه من الجنب الاخر. جوج، 3. وحده، وحده، جوج، 3. كنديرو البراكتو دائما كيف ما نفس الشرح. دائما نكونوا جايين هابطين الخيط من الفوق، نكونوا طالعين كيكون عندنا نصف دائره من التحت، كنهبطوا الخيط من التحت دائما.
دائما نحافظوا على السنينات يكونوا مقادين. خليو السنينات دائما نديرو الرانده، خليو السنينات يكونوا عندنا مقادين باش ما يكونش عندنا شي تفاوت فيهم. دابا ندير رقيقه، ندير وحده هي الغرزه الثانيه الثالثه، ناخد على ندير في الثوب. تقديمه ساهله خفيفه، ما كتجيش صعيبه في خدمتها، وبزاف كطلع لينا. ما كطولش لينا الخدمه بزاف ولا الوقت بزاف، دابا نطلعوها. وحده دائما فوق من العقيقه كناخدو غرزه، هاهي نشدو الحرير كامل، هاهي بحال هكا، جوج ثلاثة، دائما نفس الطريقة كنمشيو نبقاو خدامين بها. هي وحدة جوج ثلاثة، حنا كنمشيو مع الرقيق، ملي كنديرو الرقيق فكنرجعو وكنمشيو كنرجعو. علاش كنديرو الرقيق؟ كنثبتو مرة نثبتو في الرقيقة، مرة كنخليو عوينة كنديرو الرقيق، بنفس الطريقة كنمشيو بها كامل في الخدمة. هي وحدة هاهي كندير هاهي العوينة، هاهي هنا غرزة، هادي كنخليوها ديال العقيق. هي هنا دابا نتو دابا، وكنشدو دائما في الجنب، هاهي في جنب العقيقة كنديرو غرزة ديال وحدة، كنجم جنب الاخر كنديرو غرزة اخرى، فمنها كتجي العقيقة ثابتة. ملي كنشدو من هنا من هاد الجنب ومن هاد الجنب، ففي نفس الوقت كناخدو الغرز ديالنا، ولكن العقيقة كتثبت، يعني مكتبقاش تلعب، كتجي العقيقة ثابتة في هاد الخدمة هادي، وكتجي هابطة زوينة. كتجي خدمة بالراندا، ولكن من بعد كتبان بحال شي عقادي هابطين، تجي خدمة زوينة. وحدة جوج ثلاثة، دابا تمشي راجعة نفس الطريقة كنبقى خدامة بها، سنهبط الهبطة ديالي كاملة اللي عندي في الخدمة، كتجي خدمة زوينة. هي نفس الطريقة وحدة هاهي دائما، هاهي وحدة، هي جوج كنخليها دقيقة، هي الثالثة هنا نفس الطريقة. هابطة بنفس الطريقة، دائما انا نثبت العقيقة، انا ضربت في الجنب هنا خديت وحدة، انا غنجي نجلب الاخر من هنا، الجنب الاخر ديال العقيقة غندير هاهي جوج، ثبت العقيقة كيف ما كيبان لكم في الصورة، ها هي ثلاثة، ها هي هنا. شنو ملي الخدمة كتبدا تبان، هي وحدة جوج ثلاثة. كما كتشوفوا سلال الخيط ديال الحرير، كنوريكم الطريقه كيفاش ندفنوا الخيط ديال الحرير ملي كيتقادا لينا. شوف انا درت هنا، انا قربت لكم الكاميرا، ها هي هنا
انا جيت هنا ونديرو ملي كنكون دايره توب تانية يعني ملبلاه كنديرو بيناتهم، نحاول ندير بلا من التحت ما يجيش باين. هاي البرا من التحت كيف ما بين لكم، هاهي هاي البرا من التحت نوري لكم في الصوره. هكا كندفنو الخيط. انا درتو نركب خيط جديد اخر، الدروس دائما المبتدئات يتبعوهم في البداية دائما، فكيف ما يعرفوش كيفاش يركبوا الخيط ولا يدفنوه ياخدوا ساهلين. انا جمعت الخيط ملي كندفن الخيط كنجي على فوق منه، هاو كيبان هنا. هاو الخيط الاول اللي دفنت هاو هنا، هو هذا. انا غندير فوق منه الخيط الاخر بحال ما غيجيش باين، ما كتسرب ليا لا خدمه لا والو. دابا نخدم عادي، وحده جوج ثلاث. دابا ناخد الغرزه ديالي، ها هي وحده، ها هي جوج، ها هي ثلاث. ثلاثه هي عندي هنا. كما كتبت الخدمه ديالي نفس الطريقه. ها هي وحده، جوج، ثلاث. ها هي دابا وحده، جوج، ثلاث. هي خدمه ساهله بسيطه، ما واعراش في خدمتها، كتجينا خفيفه. الزربه كنهبطو بها جلابه، قفطان خفيف، شي حاجه بهكا كنهبطوها بها، كتجينا زوينه. كتجي خديمه زوينه كيف ما كتبان في الصوره. نوريها لكم واضحه في الصوره، كتجي خديمه بحال ما هكا كيف ما كتبان. ثلاثه الغرز رقيق الزمرد النمره 4 كيجي واضح فيها، ماشي صغير ماشي كبير بزاف، كيجي واضح وباين في هذه الخدمه هذه. خليتكم على خير، ولا تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.